بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والعلم، دافئ البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس مؤثر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الحدى كأفر ورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفي العمم صاحب الجود والكرم. والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة للعاشقين مراد المشتاكين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشركين ورب المغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي قاسم محمد ابن عبد الله نورا من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وبارك وسلموا تسليما.